ماتت الملائكة والإنس والجن والطير وكل ما على الأرض وما فوق السماء، إلا ملك الموت يسأله الله: من بقي من الخلائق يا ملك الموت؟ يقول: إلهي لم يبق إلا جبريل وميكائيل وإسرافيل وعبدك الماثل الآن بين يديك. فيقول له الله: اقبض روح جبريل يا ملك الموت. فيقبض روح جبريل. من بقي؟ يقول: ميكائيل وإسرافيل وأنا العبد الذليل بين يديك. اقبض روح ميكائيل يا ملك الموت. فيقبضها